ازيك يا حاج؟ اهلا يا اشرف. عامل ايه؟ ازيك يا ايه حبيبي؟ الاخبار؟ عملت ايه يا اشرف؟ والله يا حاج لازم اروح هناك القهوه افرغ الكاميرات واشوف الموضوع بتاعك ده. ما تقلقش يا حاج، ما تقلقش. ايه؟ هو واحد من الشارع ولا ايه؟ انا عايزك تطمن بس يا حاج، واحنا هنعرف كل حاجه وهنعرف مين الواد ده. امال فين عمر يا حاج؟ عمر في اوضته يا اشرف. يا عمر، عمر. ايه يا اشرف فين؟ انت فين يا بيه؟ وسايب ابوك كده؟ ولا عشان انت بقى ليك ورث خلاص ما بتسالش في اي حاجه؟ عيب يا اشرف الكلام اللي انت بتقوله ده. عيب يا اخي، عيب عليك انت. ايه يا ولاد صوتكم عالي ليه كده؟ انت مش شايف يا حاجه؟ ودخل علينا بزعابيبه. يا اخي افهم، في واحد راح عند ابوك النهارده ومضاه على ورقه واحنا ما نعرفش هو مين ده. انت غبي يالا. ايه؟ الكلام ده حصل يا عزيز؟ ايوه حصل. حصل يا سميحه، حصل. سيبوني لوحدي بقى، سيبوني.